السلام عليكم أصدقائي الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. نحن لا نعرف سوى القليل عن أعماق محيطاتنا، لدرجة أننا نكتشف دائما كائنات جديدة تعيش في أعماق المحيطات السحيقة والمظلمة للغاية. فرغم الظروف القاسية تعيش بعض الكائنات وتتأقلم في هذا الظلام الحالك. ومعنا اليوم 10 من أغرب الأسماك المخيفة التي تعيش في أعماق المحيطات. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة، وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. سمكة أفعى المحيط الهادئ. سمكة أفعى المحيط الهادئ هي سمكة مفترسة تعيش في منطقة الأعماق، وتم العثور على أفعى المحيط الهادئ في منطقة البحار المتوسطة، وتتغذى على القشريات والعوالق والروبيان والأسماك الصغيرة، وعادة ما يصل طولها إلى ما يزيد عن 50 إلى 90 سنتيمترا. وتصنف سمكة أفعى المحيط الهادئ على أنها من أكثر أسماك البحار العميقة شراسة بالنسبة لحجمها، وهي قزحية اللون الأزرق الفضي الداكن مع زعانف شاحبة، ويمكن أن تكون أيضا ذات لون أسود فاتح مع زعانف زرقاء. وبالنظر إلى الفم وانحناء الأسنان يمكن للمرء أن يتعرف بسهولة على سمكة أفعى المحيط الهادئ. فأنياب أفعى المحيط الهادئ طويلة بشكل غير طبيعي بحيث يمتد فكها إلى الخارج، والأنياب تستقر بالقرب من عيون الأفعى، وهذه الأنياب هي طريقة الأفعى لقتل الأسماك. وتركض أفعى المحيط الهادئ بلا حراك في الظلام بأضوائها الوامضة، وتنجذب الفريسة إلى الضوء الخافت الممتد على الزعنفة الظهرية، ثم تسبح بسرعة عالية خلف فريستها وتطوقها سريعا، وتوفر الأضواء السفلية تمويها للصيد من الأسفل. رقم 9. سمك القرش المزركش. سمك القرش المزركش يعتبر من الأحفوريات الحية، وذلك بسبب سماته الجسدية البدائية الشكل، فله زعانف ظهرية وحوضية وشرجية بالذيل، ويصل طوله إلى 2 متر. ويشتق الاسم الشائع للقرش المزركش من المظهر المهذب للأزواج الستة الخيشومية. ويوجد سمك القرش المزركش في جميع أنحاء مناطق المحيط الأطلسي والمحيط الهادئ. وتتغذى أسماك القرش على الأسماك الصغيرة والأسماك العظمية. ويتحرك سمك القرش المزركش مثل ثعبان البحر، وينحني وينقض لابتلاع الفريسة كاملة بفكيه الطويل والمرن، والمزود ب300 سنا منحنية تشبه الإبرة. وعادة ما يكون سمك القرش المزركش صيدا عرضيا للصيد التجاري، ويتم صيده عن طريق الخطأ في الشباك المستخدمة في الصيد بشباك الجر. وعلى الرغم من كونه سمكة مزعجة تدمر شباك الصيد، فإن له قيمة اقتصادية كلحم وكمسحوق سمكي. رقم 8. سمكة أبو الشص. سمكة أبو الشص هي من أضخم أنواع السمك البحري، وهي ذو رأس ضخم مسطح وفم عريض. واستمد سمك أبو الشص اسمه من الزائدة التي تبرز من مقدمة رأسه، والتي يستخدمها في صيد طعامه لأنها تشبه الطعم الذي يوضع في شص الصنارة. وسمكة الشص من أغرب الأسماك على الإطلاق، وخاصة في ذكورها التي تتغذى وتتزاوج بأن يلصق الذكر نفسه بإحدى الإناث، ويكون مندمجا مع جسمها ويتغذى من دمها. لهذا فإن طول الإناث يصل إلى 2 متر ووزنها يصل إلى أكثر من 40 كيلوغراما. وسمكة الشص تستخدم أسلوب الكمين في اصطياد ضحاياها، فتستلقي في قاع البحر بلا حراك ونصفها مدفون في الطين والرمل. وعندما تقترب الأسماك الصغيرة تفتح فمها المجوف بسرعة فيتدفق فيه مقدار كبير من الماء، وتندفع معه الأسماك الصغيرة فتنقض عليها في سرعة لا يمكن متابعتها بالعين المجردة. رقم 7. سمكة التنين السوداء. سمكة التنين السوداء هي سمكة شائكة، وجدت حول العالم في أعماق المحيطات الجنوبية شبه الاستوائية والمعتدلة، وهي تعد من أكثر الكائنات الحية السوداء المعروفة في العالم. وتتميز هذه الأسماك بأن جلدها أسود داكن، ويسمح لها بالتهرب من الكشف عنها أثناء الصيد، ويمكنها أيضا الاختباء في الظلام. ويصل طول الأنثى إلى 53 سنتيمترا، بينما لا يزيد طول الذكر عن 5 سنتيمترات. وكما تمتلك الإناث أنيابا حادة بينما يفتقدها الذكر. وكسائر كائنات البحر العميق، فإن هذه الأسماك المضيئة حيويا تمتلك أعضاء تسمى فوتوفورات تستطيع إنتاج الضوء، والتي تتواجد أمام الفم في الإناث وتضيء وتطفئ لكي تجذب انتباه الفرائس. وفي مرحلة اليرقات تظهر عيون اليرقات على شكل سيقان طويلة تتدلى من الجسم.
وفي نهاية المطاف يتراجعون مع تقدم الأسماك في السن ووصولها إلى مرحلة النضج. رقم 6. سمكة لانستش. سمكة لانست هي أسماك كبيرة مفترسة تنتشر على نطاق واسع في جميع المحيطات باستثناء البحار القطبية. وتنمو أسماك لانستش حتى طول 2 متر. وتمتلك أسماك لانستش زعنفة ظهرية طويلة وعالية جدا، وذات أشعة ناعمة من النهاية مع وجود زعنفة دهنية خلفها. ولسمك لانست أفواه كبيرة وأسنان حادة مما يشير إلى نمط حياة مفترسة. وعضلاتهم المائية ليست مناسبة للسباحة السريعة والمطاردة الطويلة، لذلك من المحتمل أن تكون أسماك لانست مفترسين كماء، وتستخدم شكل أجسامها الضيقة ولونها الفضي لإخفاء نفسها، مستخدمة أعينها الكبيرة للبحث عن الفريسة، والتي بمجرد اكتشافها تهاجم باستخدام ذيولها المتشعبة من أجل رشقات نارية سريعة. فهي تفترس الأسماك والأخطبوطات والحبار والقشريات. رقم 5. سمكة عفريت القرش. عفريت القرش هو أحد الأنواع النادرة من سمك القرش والتي تعيش في أعماق البحار، وتسمى أحيانا بأسماك المتحجرات الحية، وهو أحد الأسماك الوحيدة لأسرة الميتوسوكورينات، وهي أسماك وردية اللون ومميزة بالخطم الطويل والفك الممتد للغاية، والتي تحتوي على أسنان تشبه الأظافر البارزة، وعندما تكون داخل نطاق فرائسها تقوم بإخراج فكها والقبض على الفريسة، ويستطيع القرش العفريت دفع فكه إلى الأمام لمسافة هائلة أثناء مطاردة فريسته. ويبلغ طول سمكة عفريت القرش عادة ما بين 3 إلى 4 أمتار، وقد تنمو بشكل أكبر، وهذا النوع يصطاد الأسماك المكتملة العظام ورأسيات الأرجل والقشريات التي توجد بالقرب من قاع البحر. رقم 4. سمكة الذئب الأطلسي، والمعروفة أيضا باسم سمكة السلور الأطلسي، وهي سمكة بحرية موطنها شمال المحيط الأطلسي، وبصرف النظر عن مظهرها الفريد لكنها تتميز بمضاد التجمد الطبيعي والذي تنتجه للحفاظ على تدفق دمها بسلاسة في بيئتها شديدة البرودة، وكما أنها عامل مهم في السيطرة على مجموعات سرطان البحر الأخضر وقنفذ البحر، والتي يمكن أن تصبح مزعجة للغاية للموائل إذا تركت دون رادع. واحتفظت سمكة الذئب الأطلنطي بالشكل الجسدي والخصائص الخارجية العامة لسمك البلين الصغير، وأكبر عينة مسجلة يبلغ طولها 1.5 متر، وهي ذو جسم طويل شبه أسطواني من الأمام. والسمة المميزة لسمكة الذئب الأطلسي والتي تحصل منها على اسمها الشائع هي بنية أسنانها الواسعة، ويتم تسليح كل من الفكين السفلي والعلوي ب4 إلى 6 أسنان مخروطية قوية تشبه الأنياب خلف الأسنان المخروطية. رقم 3. سمكة الفانجيتوز، وتسمى سمكة الأنياب، وهي سمكة تعيش في أعماق المحيط في المياه الاستوائية والباردة المعتدلة. وتمتلك هذه السمكة شكلا مميزا وعجيبا، فلها أسنانا ذات حجم كبير للغاية تجعلها لا تستطيع أن تغلق فمها، ويصل متوسط طول هذه السمكة إلى 18 سنتيمترا. وتملك هذه السمكة رأسا صغيرا، ويبدو فكها منهكا نظرا لشكل أسنانها، مع فك كبير مليء بتجاويف مخاطية محددة بحواف مسننة ومغطاة بجلد رقيق، والعيون صغيرة نسبيا ومرتفعة على الرأس، وفي البالغين يكون أكبر أنياب الفك السفلي طويلا جدا. وفي النهار تظل هذه الأسماك في الأعماق القاتمة، وفي المساء ترتفع إلى الطبقات العليا لتتغذى عن طريق ضوء النجوم. ويعتقد أنهم يستخدمون الاستقبال الكيميائي للتلامس للعثور على الفريسة. وتتغذى سمكة الفانجيتوز عن طريق تصفية العوالق الحيوانية من الماء، بينما تستهدف الأسماك البالغة العميقة الحبار والقشريات الأخرى. رقم 2. سمكة مراقبة النجوم. سمكة مراقبة النجوم أو ستار غيزر من الأسماك التي لها عيون مثبتة في أعلى الرؤوس، وهي سمكة بحرية وتوجد في جميع أنحاء العالم في المياه المالحة الضحلة والعميقة. وتمتلك سمكة مراقبة النجوم أيضا فمًا كبيرا متجها للأعلى في رأس كبير، وتعرف بعادتها في دفن نفسها في الرمال والقفز إلى أعلى لنصب الفرائس التي تمر فوقها. وتتراوح أطول سمكة مراقبة النجوم من 18 إلى 90 سنتيمترا. وسمكة مراقبة النجوم سامة، ولديها شوكتان كبيرتان سامتان تقعان فوق زعانفها الصدرية. وبالرغم من هذا تعد سمكة مراقبة النجوم طعاما شهيا في بعض الثقافات.
ويمكن العثور عليها للبيع في بعض أسواق الأسماك مع إزالة العضو الكهربائي وإزالة أعضائها السامة، ونظرا لأن سمكة مراقبة النجوم من المفترسات والتي تخفي نفسها وقد تطلق السم والصعق بالصدمات الكهربائية، ولهذا فقد يطلق عليها أتعس الأسماك في البحار. والآن لقد وصلنا إلى الأفضل مع قناة صحي عقلك، ونتمنى أن تكونوا قد استمتعتم بموضوعاتنا، فتأكدوا من الاشتراك والإعجاب للحصول على المزيد من مقاطع الفيديو الرائعة. رقم 1. سمكة جار التمساح. سمكة جار التمساح هو سمكة ذات زعانف شعاعية، وهي أكبر الأنواع في عائلة جار، ومن بين أكبر أسماك المياه العذبة في أمريكا الشمالية. ويبلغ طول سمكة التمساح الناضجة من 2 إلى 3 أمتار، وغالبا ما يشار إليها بالأسماك البدائية لأنها احتفظت ببعض الخصائص المورفولوجية لأسلافها الأوائل، ولها القدرة على تنفس كل من الهواء والماء. واشتق اسمها الشائع من تشابهها مع التمساح الأمريكي، وخاصة أنفها العريض وأسنانها الطويلة الحادة. وحراشف سمك التمساح ليست مثل حراشف الأسماك الأخرى، فهي عبارة عن قشور تشبه العظام وغالبا ذات حواف مسننة، ويحتوي الفك العلوي لسمك التمساح على سطح مزدوج من الأسنان الكبيرة الحادة. وتطارد أسماك جار التمساح الحيوانات البحرية، ولكنها أيضا تهاجم الطيور المائية والثدييات الصغيرة التي تجدها تطفو على سطح الماء. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة، تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله، في أمان الله ورعايته.